السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد، أكلة قديمة. كان عندنا 4 5 6 قطع لحمة، قلنا نقطعهم شاورما عشان نغير طعمها كده وناكل أكلة جديدة من أكلة قديمة. طماطميتين مكعبات، بصلتين جوليان، فلفل رومي، نص قرن فلفل، ونص حزمة بقدونس يعني تقريبا. صح يا ولاد كده؟ في حاجة ناقصة؟ هنكمل معاكم بقية المقادير. معلقتين زيت هنا بقى في الطاسه بتاعتي الجميله دي. طبعا انا مش في مطبخي زي ما احنا اتفقنا. هننزل بالشاورما كده، هنديها تشويحه. شطوره يا ندوش. طيب تسخن كويس كده ونشوحها حلو لغايه ما الدهنه الصغننه اللي فيها دي تنزل، وانزل بالبصل. تمام كده. بعد ما نزلنا البصل نشوح نقلب كويس. مش هننزل بالفلفل دلوقتي. مش هننزل بالفلفل دلوقتي. حاضر يا استاذه ندى، حاضر. شوح كويس قوي. هندي بقى كده رشه فلفل اسود، ما نكترش لان كده كده انا حاطه توابل، وبرده رشه بابريكا ورشه بهارات لحمه. برده ما نكترش لان اللحمه كده كده انا حاطه فيها الايه، التوابل بتاعتي قبل كده. هننزل بقى دلوقتي بالطماطم. وهنشوح كويس. طبعا كل واحد دي طريقه، انا ليا طريقه وهي ليها طريقه. هي وريتكم الطريقه بتاعتها النهارده، وهندوق ونشوف الايه، نقيم بقى. جوسي. هنحط بقى ربع كوبايه ميه وهنقلبها كويس ونغطيها وارجع لكم تاني. عقبال بقى ما الشاورما تستوي على النار، هنبتدي نعمل بقى الايه، الطحينه. لولو اللي هتعمل لنا الطحينه وندوش اللي عمل لنا الشاورما. نبدا. نزلنا بالطحينه يعني تقريبا كده 5 معالق طحينه، كوبايه زبادي، مراي جاينا من فتره اللي انت عايزاه. ده اعلانات ده مش اعلان على فكره، احنا بنستخدمها بالفعل. يلا يا انسه لولو. هنقلبها كويس كده مع الزبادي. نقلبها كويس. هنزل بالميه واحده واحده ونقلب بالمنظر ده. هتفك يعني واحده واحده كده، هتفك. ولا لو تقيله ازود ميه، تقيله ازود ميه، نزود تاني ونقلب برضو. بخليني اقلب بالمنظر ده لغايه لما تبقى ايه، السمك اللي انا حباه. في ناس بيحبوها تقيله، في ناس بيحبوها خفيفه، زي ما تحبوا. تمام كده. هحط يعني معلقتين 3 خل كده، ما كترش برضو لما حسب الرغبه. هحط رشه فلفل اسمر برضو مش كتيره. هحط رشه كمون، طبعا ده اساس الموضوع كله. تمام. هحط رشه ملح برضو ايه، مش كتير قوي. طب حطي بالمعلقه. لا احنا بالبركه، بنعتمد مفيش احسن من البركه. وهنقلب برضو تاني. نسينا بقى التوم البودر، هندي رشه توم بودر عشان احنا بالليل طبعا، فمش هينفع ان ايه نحط التوم التاني، ومش عايزين انتفاخات. ونقلب. هننزل بنص ليمونه. تمام كده، بتديها تست حلو برضو. وهنقلب كده. خلصنا الطحينه، نحطها في التلاجة شويه بقى لغايه ما ايه اوريكم الشاورما. هنبدا بقى نكمل الشاورما بتاعتنا. هننزل بالفلفل، ده كان رايها يعني، ده راي ندى. تمام كده. وهنبتدي بقى نقلب. انا نزلت الفلفل بعد ما نزلت شويه صوص كده في الاخر. ايه، نقلب كويس قوي. تمام. هننزل بقى بالكزبره بتاعتنا، ودي اخر حاجه، ونديها تشويحه سريعه كده. وده بقى الشكل النهائي لطبق الشاورما الجميل ده. تسلم ايديك يا ندوش، تسلم ايديك يا بلولو، والف هنا.